بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. فيقول الإمام القسطلاني رضي الله عنه وأرضاه ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. وكانت عليه صلوات الله وسلامه عليه قطيفة. نعم. وكانت صلى الله عليه وسلم عليه قطيفة فكانت الحمى تصيب من يضع يده عليه من فوقها، فقيل له في ذلك فقال: إنا كذلك يشدد علينا البلاء ويضاعف لنا الأجر. رواه ابن ماجه وابن أبي الدنيا والحاكم وقال صحيح الإسناد، كله من رواية أبي سعيد الخدري. وقالت عائشة: ما رأيت أحدا كان أشد عليه الوجع من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن عبد الله قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يوعك، فقلت: يا رسول الله، إنك توعك وعكا شديدا. قال: أجل، إني أوعك كما يوعك رجلان منكم. قلت: ذلك أن لك أجرين؟ قال: أجل، ذلك كذلك. ما من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها إلا كفر الله به سيئاته كما تحط الشجرة ورقها. رواه البخاري. والوعك بفتح الواو وسكون العين المهملة، وقد تفتح الحمى، وقيل ألم الحمى، وقيل إرعادها الموعك وتحريكها إياه. وعن الأصبعي: الوعك الحر، فإن كان محفوظا فلعل الحمى سميت وعكا لحرارتها. قال أبو هريرة: ما من وجع يصيبني أحب إلي من الحمى، إنها تدخل في كل مفصل من ابن آدم، وإن الله يعطي كل مفصل قسطا من الأجر. وأخرج النسائي وصحح الحاكم من حديث فاطمة بنت اليمان أخت حذيفة قالت: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في نساء نعوده، فإذا سقاء يقطر عليه من شدة الحمى يقطر عليه من شدة الحمى، فقال: إن من أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الذين يلونهم. وفي حديث عائشة أنه صلى الله عليه وسلم كان بين يديه علبة أو ركوة فيها ماء فجعل يدخل يديه في الماء. كان بين يديه علبة. أنه صلى الله عليه وسلم كان بين يديه علبة أو ركوة فيها ماء فجعل يدخل يديه في الماء فيمسح بهما وجهه ويقول: لا إله إلا الله، إن للموت سكرات. الحديث رواه الشيخان. وروى أيضا عن عروة أنه صلى الله عليه وسلم قال: ما أزال أجد ألم الطعام الذي أكلت بخيبر، فهذا أوان وجدت انقطاع أبهري من ذلك السم. وفي رواية: ما زالت أكلة خيبر تعادني، والأكلة بالضم اللقمة التي أكل من الشاة. وبعض الرواة بفتح الألف وهو خطأ، لأنه صلى الله عليه وسلم لم يأكل منها إلا لقمة واحدة، قاله ابن الأثير. ومعنى الحديث أنه نقض عليه سم الشاة التي أحدثها له اليهودية، فكان ذلك يثور عليه أحيانا. والأبهر عرق مستبطن بالصلب يتصل بالقلب، إذا انقطع مات صاحبه. وقد كان ابن مسعود وغيره يرون أنه صلى الله عليه وسلم مات شهيدا من السم. عند البخاري أيضا قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى نفث على نفسه بالمعوذات ومسح بيده، فلما اشتكى وجعه الذي توفي فيه طفقت أنفث عليه بالمعوذات التي كان ينفث وأمسح بيد النبي صلى الله عليه وسلم عنه. وفي رواية مالك: وأمسح بيده رجاء بركتها. ولمسلم: فلما مرضه الذي مات فيه جعلت أنفث عليه وأمسح بيد نفسه لأنها كانت أعظم بركة من يدي. وأطلق على السور الثلاث المعوذات تغليبا. وفي البخاري عن عائشة: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر على النبي صلى الله عليه وسلم وأنا مسندته إلى صدري، ومع عبد الرحمن سواك رطب يستن به، فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره، فأخذت السواك فقضمته ونفضته وطيبته، ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستن به، فما رأيته استنى استنانا قط أحسن منه. الحديث.
قوله فأبده بتشديد الدال المهملة أي مد نظره إليه. وقوله فقضمته بكسر الضاد المعجمة أي لطوله ولإزالة المكان الذي تسوك به عبد الرحمن، ثم طيبته أي لينته بالماء. وفي رواية أيضا قالت إن من نعم الله تعالى علي أن جمع الله بين ريقي وريقه عند موته. دخل علي عبد الرحمن بيده سواك وأنا مسندة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرأيته ينظر إلي وعرفت أنه يحب السواك، فقلت آخذه لك، فأشار برأسه أن نعم. وفي رواية مر عبد الرحمن وفي يده جريدة رطبة فنظر إليه صلى الله عليه وسلم فظننت أن له بها حاجة، فأخذتها فمضغت رأسها ونفضتها ودفعتها إليه فاستن بها كأحسن ما كان مستنى، ثم ناولنيها فسقطت يده أو سقطت من يده، فجمع الله بين ريقي وريقه في آخر يوم من الدنيا وأول يوم من الآخرة. وفي حديث خرجه العقيلي أنه صلى الله عليه وسلم قال لها في مرضه ائتيني بسواك رطب فامضغيه ثم ائتيني به أمضغه لكي يختلط ريقي بريقك لكي يهون علي عند الموت. قال الحسن لما كرهت الأنبياء الموت هون الله عليهم ذلك بلقاء الله وبكل ما أحبوا من تحفة أو كرامة، حتى إن نفس أحدهم لتنزع من بين جنبيه وهو محب لذلك لما قد مثل له. وفي المسند عن عائشة أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه ليهون علي الموت لأني رأيت بياض كف عائشة في الجنة. وخرج ابن سعد وغيره مرسلا أنه صلى الله عليه وسلم قال لقد رأيتها في الجنة حتى ليهون علي بذلك موتي كأني أرى كفيها يعني عائشة. فقد كان صلى الله عليه وسلم يحب عائشة حبا شديدا حتى لا يكاد يصبر عنها، فمثلت له بين يديه في الجنة ليهون عليه موته، فإن العيش إنما يطيب باجتماع الأحبة. وقد سأله صلى الله عليه وسلم رجل فقال أي الناس أحب إليك؟ فقال عائشة، فقال من الرجال، قال أبوها. ولهذا قال لها في ابتداء مرضه لما قالت ورأسا وددت أن ذلك كان وأنا حي فأصلي عليك وأدفنك، فعظم ذلك عليها وظنت أنه يحب فراقها، وإنما صلى الله عليه وسلم يريد تعجيلها بين يديه ليقرب اجتماعهما. ويروى أنه كان عنده صلى الله عليه وسلم في مرضه 7 دنانير، فكان يأمرهم بالصدقة بها ثم يغمى عليه فيشتغلون بوجعه، فدعا بها فوضعها في كفه فقال ما ظن محمد بربه لو لقي الله وعنده هذه، ثم تصدق بها كلها. رواه البيهقي. انظر إذا كان هذا سيد المرسلين وحبيب رب العالمين المغفور له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، فكيف حال من لقي الله وعنده دماء المسلمين وأموالهم المحرمة، وما ظنه بربه تعالى. وفي البخاري من طريق عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة في شكواه الذي قبض فيه فسارها بشيء فبكت، ثم دعاها فسارها فضحكت، فسألناها عن ذلك فقالت سارني النبي صلى الله عليه وسلم أنه يقبض في وجعه الذي توفي فيه فبكيت، ثم سارني فأخبرني أني أول أهله يتبعه فضحكت. وفي رواية مسروق عن عائشة أخبرت فاطمة تمشي كأن مشيتها مشية النبي صلى الله عليه وسلم، فقال مرحبا يا ابنتي، ثم أجلسها عن يمينه أو عن شماله ثم سارها. ولأبي داود والترمذي والنسائي بن ماجه والحاكم من طريق عائشة بنت طلحة عن عائشة قالت ما رأيت أحدا أشبه سمتا وهديا ودلا برسول الله صلى الله عليه وسلم في قيامها وقعودها من فاطمة، وكانت إذا دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم قام إليها وقبلها وأجلسها في مجلسه، وكان إذا دخل عليها فعلت ذلك، فلما مرض دخلت عليه فأكبت عليه فقبلته. واتفقت الروايتان على أن الذي سارها به أولا فبكت هو إعلامه إياها أنه ميت في مرضه ذلك،
واختلفتا فيما سارها به فضحكت. ففي رواية عروة أنه إخباره إياها بأنها أول أهله لحوقا به، وفي رواية مسروق أنه إخباره إياها أنها سيدة نساء أهل الجنة، وجعل كونها أول أهله لحوقا به مضموما إلى الأول وهو الراجح، فإن حديث مسروق يشتمل على زيادة ليست في حديث عروة وهو من الثقات الضابطين. فمما زاده مسروق قول عائشة: فقلت ما رأيتك اليوم فرحا أقرب من حزن، فسألتها عن ذلك فقالت: ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى توفي النبي صلى الله عليه وسلم، فسألتها فقالت: أسر إلي أن جبريل كان يعارضني القرآن كل سنة مرة، وإنه عارضني العام مرتين، ولا أراه إلا حضر أجلي، وأنك أول أهل بيتي لحوقا بي. وفي رواية عائشة بنت طلحة من الزيادة أن عائشة لما رأت بكاها وضحكها قالت: إن كنت لأظن أن هذه المرأة من أعقل النساء فإذا هي من النساء. ويحتمل تعدد القصة. وفي رواية عروة الجزم أنه ميت من وجعه ذلك، بخلاف رواية مسروق ففيها أنه ظن ذلك بطريق الاستنباط مما ذكره من معارضة القرآن. وقد يقال: لا منافاة بين الخبرين إلا بالزيادة، ولا يمتنع أن يكون إخباره بكونها أول أهله لحوقا به سببا لبكائها ولضحكها باعتبارين، فذكر كل من الراويين ما لم يذكره الآخر. وقد روى النسائي من طريق أبي سلمة عن عائشة في سبب البكاء أنه ميت، وفي سبب الضحك الأمرين الآخرين. ابن سعد المروي أبي سلمة عنها أن سبب البكاء موته، وسبب الضحك لحاقه به. وعند الطبراني من وجه آخر عن عائشة أنه قال لفاطمة: إن جبريل أخبرني أنه ليس امرأة من نساء المؤمنين أعظم رزية منك، فلا تكوني أدنى امرأة منهن صبرا. وفي الحديث إخباره صلى الله عليه وسلم بما سيقع، فوقع كما قال صلى الله عليه وسلم، فإنهم اتفقوا على أن فاطمة رضي الله عنها كانت أول من مات من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم بعده، حتى من أزواجه عليه الصلاة والسلام. وقد كان صلى الله عليه وسلم من شدة وجعه يغمى عليه في مرضه ثم يفيق، وأغمي عليه مرة، فظنوا أن وجعه ذات الجنب فلدوه، فجعل يشير إليهم ألا يلدوه، فقالوا كراهية للدواء، فلما أفاق قال: ألم أنهكم أن تلدوني؟ فقالوا كراهية المريض للدواء، فقال: لا يبقى أحد في البيت إلا لد وأنا أنظر، إلا العباس فإنه لم يشهدكم. رواه البخاري. واللدود هو ما يجعل في جانب الفم من الدواء، فأما ما يصب في الحلق فيقال له الوجور. وفي الطبراني من حديث العباس أنهم أذابوا قسطا بزيت ولدوه به. وفي قوله لا يبقى أحد في البيت إلا لد إلى آخره، مشروعية القصاص فيما يصاب به الإنسان إلا لد. وفيه نظر لأن الجميع لم يتعاطوا ذلك، وإنما فعل بهم ذلك عقوبة لهم لتركهم امتثال نهيه عما نهاهم عنه. قال ابن العربي: أراد أن لا يأتوا يوم القيامة وعليهم حقه فيقعوا في خطيئة عظيمة، وتعقب بأنه كان يمكن أن يقع العفو، ولأنه كان لا ينتقم لنفسه، والذي يظهر أنه أراد بذلك تأديبهم لئلا يعودوا، فكان ذلك تأديبا لا اقتصاصا ولا انتقاما. قيل: وإنما كره اللدود مع أنه كان يتداوى، لأنه تحقق أنه يموت في مرضه، ومن تحقق ذلك كره له التداوي. قال الحافظ ابن حجر: وفيه نظر، والذي يظهر أن ذلك كان قبل التخيير والتحقيق، وإنما أنكر التداوي لأنه كان غير ملائم لدائه، لأنهم ظنوا أن به ذات الجنب فداووه بما يلائمها، ولم يكن فيه ذلك كما هو ظاهر في سياق الخبر. وعند ابن سعد قال: كانت تأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم الخاصرة، فاشتدت فأغمي عليه فلدوه، فلما أفاق قال: كنتم ترون أن الله يسلط علي ذات الجنب، ما كان الله ليجعل لها علي سلطانا، والله لا يبقى أحد في البيت إلا لدا، فما بقي أحد في البيت إلا لدا، ولدتنا ميمونة وهي صائمة.
وروى أبو يعلى بسند ضعيف فيه ابن لهيعة من وجه آخر عن عائشة أنه صلى الله عليه وسلم مات من ذات الجنب، وجمع بينهما بأن ذات الجنب تطلق بإزاء مرضين، أحدهما ورم حار يعرض في الغشاء المستبطن، والآخر ريح محتقن بين الأضلاع، فالأول هو المنفي هنا، وقد وقع في رواية الحاكم في المستدرك ذات الجنب من الشيطان، والثاني هو الذي أثبت هنا وليس فيه محذور كالأول. وفي حديث ابن عباس عند البخاري لما حضر رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي البيت رجال، فقال النبي صلى الله عليه وسلم هلموا أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده، فقال بعضهم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غلبه الوجع وعندكم القرآن، حسبنا كتاب الله. فاختلف أهل البيت واختصموا، فمنهم من يقول قربوا يكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده، ومنهم من يقول غير ذلك. فلما أكثروا اللغو والاختلاف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قوموا، قال عبيد الله فكان ابن عباس يقول الرزية كل الرزية ما حال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين أن يكتب لهم ذلك الكتاب لاختلافهم ولغطهم. قال المازري إنما جاز للصحابة الاختلاف في هذا الكتاب مع صريح أمره لهم بذلك، لأن الأوامر قد يقارنها ما ينقلها من الوجوب، فكأنه ظهرت منه قرينة دلت على أن الأمر ليس على التحتم بل على الاختيار، فاختلف اجتهادهم. وصمم عمر على الامتناع لما قام عنده من القرائن بأنه صلى الله عليه وسلم قال ذلك عن غير قصد جازم. قال النووي اتفق العلماء على أن قول عمر حسبنا كتاب الله من قوة فقهه ودقيق نظره، لأنه خشي أن يكتب أمورا ربما عجزوا عنها فيستحق العقوبة لكونها منصوصة، وأراد أن لا يسد باب الاجتهاد على العلماء. وفي ترك صلى الله عليه وسلم الإنكار على عمر إشارة إلى تصويبه، وأشار بقوله حسبنا كتاب الله إلى قوله تعالى ما فرطنا في الكتاب من شيء. ولا يعارض ذلك قول ابن عباس إن الرزية إلى آخره، لأن عمر كان أفقه منه قطعا. ولا يقال إن ابن عباس لم يكتفي بالقرآن مع أن حبر القرآن وأعلم الناس بتفسير وتأويله، ولكنه أسفا على ما فاته من البيان بالتنصيص عليه لكونه أولى من الاستنباط، والله أعلم. ولما اشتد به صلى الله عليه وسلم وجعه قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس، فقالت له عائشة يا رسول الله إن أبا بكر رجل رقيب إذا قام مقامك لا يسمع الناس من البكاء. قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس، فعاودته بمثل مقالتها فقال إنكن صواحبات يوسف، مروا أبا بكر فليصلي بالناس. رواه الشيخان وأبو حاتم واللفظ له. وفي رواية إن أبا بكر رجل أسيف. وفي حديث عروة عن عائشة عند البخاري فمر عمر فليصلي بالناس، قالت قلت لحفصة قولي له إن أبا بكر إذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء، فمر عمر فليصلي بالناس. ففعلت حفصة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مه إن كن لأنتن صواحب يوسف، مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت حفصة لعائشة ما كنت لأصيب منك خيرا. والأسيب بوزن فاعل، وهو بمعنى فاعل من الأسف، وهو شدة الحزن، والمراد به هنا رقيق القلب. ولابن حبان من رواية عاصم عن شقيق عن مسروق عن عائشة في هذا الحديث قال عاصم والأسيب الرقيق الرحيم، وصواحب جمع صاحبة، والمراد أنهن مثل صواحب يوسف في إظهار ما في الباطن. ثم إن هذا الخطاب وإن كان بلفظ الجمع فالمراد به واحدة وهي عائشة رضي الله عنها، ووجه المشابهة بينهما في ذلك أن زليخة استدعت النسوة وأظهرت لهن الإكرام بالضيافة، ومرادها الزيادة على ذلك، وهو أن ينظرن إلى حسن يوسف ويعذرنها في محبته. وأن عائشة أظهرت أن سبب إرادتها صرف الإمامة عن أبيها لكونه لا يسمع المأمومين القراءة لبكائه،
ومرادها زيادة على ذلك وهو ألا يتشاءم الناس به. وقد صرحت هي بذلك كما عند البخاري في باب وفاته صلى الله عليه وسلم فقالت: لقد راجعته وما حملني على كثرة مراجعته إلا أنه لم يقع في قلبي أن يحب الناس بعده رجلا قام مقامه أبدا، وألا كنت أرى أنه لن يقوم أحد مقامه إلا تشاءم الناس به. وقد نقل الدمياطي أن الصديق صلى بالناس 17 صلاة. وقد ذكر الفاكهي في الفجر المنير مما عزاه لسيف الدين بن عمر في كتاب الفتوح أن الأنصار لما رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم يزداد وجعا أطافوا بالمسجد، فدخل العباس فأعلمه صلى الله عليه وسلم بمكانهم وإشفاقهم، ثم دخل عليه الفضل فأعلمه بمثل ذلك، ثم دخل عليه علي بن أبي طالب كذلك، فخرج صلى الله عليه وسلم متوكئا على علي والفضل والعباس أمامه، والنبي صلى الله عليه وسلم معصوب الرأس يخط برجليه حتى جلس على أسفل مرقاة من المنبر وثار الناس إليه، فحمد الله وأثنى عليه وقال: يا أيها الناس، بلغني أنكم تخافون من موت نبيكم، هل خلد نبي قبلي في من بعث إليكم فأخلد فيكم؟ ألا إني لاحق بربي وإنكم لاحقون بي، فأوصيكم بالمهاجرين الأولين خيرا، وأوصي المهاجرين فيما بينهم، فإن الله تعالى يقول: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى آخرها، وإن الأمور تجري بإذن الله تعالى، ولا يحملنكم استبطاء أمر على استعجاله، فإن الله عز وجل لا يعجل بعجلة أحد، ومن غالب الله غلبه، ومن خادع الله خدعه، فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ وأوصيكم بالأنصار خيرا، فإنهم الذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلكم أن تحسنوا إليهم. ألم يشاطروكم في الثمار؟ ألم يوسعوا لكم في الديار؟ ألم يؤثروكم على أنفسهم وبهم الخصاصة؟ ألا فمن ولي أن يحكم بين رجلين فليقبل من محسنهم وليتجاوز عن مسيئهم. ألا ولا تستأثروا عليهم. ألا وإني فرط لكم وأنتم لاحقون بي. ألا وإن موعدكم الحوض. ألا فمن أحب أن يرده علي غدا فليكفف يده ولسانه إلا فيما ينبغي. يا أيها الناس، إن الذنوب تغير النعم وتبدل القسم، فإذا بر الناس برهم أئمتهم، وإذا فجر الناس عقوهم. الله. وفي حديث أنس عند البخاري قال: مر أبو بكر والعباس بمجلس من مجالس الأنصار وهم يبكون، فقال: ما يبكيكم؟ فقالوا: ذكرنا مجلس النبي صلى الله عليه وسلم منا. فدخل أحدهما على النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره بذلك، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وقد عصب على رأسه حاشية برد، فصعد المنبر ولم يسعده بعد ذلك اليوم، فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أوصيكم بالأنصار فإنهم كرشي وعيبتي، وقد قضوا الذي عليهم وبقي الذي لهم، فاقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. وقول كرشي وعيبتي أي موضع سري، أراد أنهم بطانته وموضع أمانته، والذين يعتمد عليهم في أموره، واستعار الكرش وعيبه لذلك، لأن المجتر يجمع علقه في كرشه، والرجل يجمع ثيابه في عيبته. وقيل أراد بالكرش الجماعة أي جماعتي وصحابتي، يقال عليه كرش من الناس أي جماعة، قاله في النهاية. وذكر الواحدي بسند وصله بعبد الله بن مسعود قال: نعى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه قبل موته بشهر، فلما دنا الفراق جمعنا في بيت عائشة فقال: حياكم الله بالسلام، رحمكم الله، جبركم الله، رزقكم الله، نصركم الله، ورفعكم الله، وآواكم الله. أوصيكم بتقوى الله وأستخلفه عليكم وأحذركم الله، إني لكم منه نذير مبين. ألا تعلوا على الله في بلاده وعباده، فإنه قال لي ولكم: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، والعاقبة للمتقين. وقال: أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ قلنا: يا رسول الله متى أجلك؟ قال: دنا الفراق والمنقلب إلى الله وإلى جنة المأوى. قلنا: يا رسول الله من يغسلك؟ قال: رجال من أهل بيت الأدنى فالأدنى. قلنا: يا رسول الله فيما نكفنك؟ قال: في ثيابي هذه، وإن شئتم في بياض ثياب مصر.
أو حلة يمنية. قلنا يا رسول الله من يصلي عليك؟ قال إذا أنتم غسلتموني وكفنتموني فضعوني على سريري هذا على شفير قبري ثم اخرجوا عني ساعة فإن أول من يصلي علي جبريل ثم ميكائيل ثم إسرافيل ثم ملك الموت ومعه جنود من الملائكة ثم ادخلوا علي فوجا فوجا فصلوا علي وسلموا تسليما وليبدأ بالصلاة علي رجال أهل بيتي ثم نساؤهم ثم أنتم واقرأوا السلام على من غاب من أصحابي ومن تبعني على ديني من يوم هذا إلى يوم القيامة. قلنا يا رسول الله من يدخلك قبرك؟ قال أهلي مع ملائكة ربي. وكذا رواه الطبراني في الدعاء وهو واهن جدا. وقالت عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صحيح يقول إنه لم يقبض نبي قط حتى يرى مقعده من الجنة ثم يحيى أو يخير. فلما اشتكى وحضره القبض ورأسه على فخذي غشي عليه فلما أفاق شخص بصره نحو سقف البيت ثم قال اللهم في الرفيق الأعلى. فقلت إذا لا يختارنا فعرفت أنه حديثه الذي كان يحدثنا وهو صحيح. وفي رواية أنها أصغت إليه قبل أن يموت وهو مستند إلي ظهره يقول اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. رواه البخاري من طريق الزهري عن عروة. وما فهمته عائشة من قول صلى الله عليه وسلم اللهم في الرفيق الأعلى أنه خير نظير فهم أبيها رضي الله عنه من قول صلى الله عليه وسلم إن عبدا خيره الله ما بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عنده. أن العبد المراد هو النبي صلى الله عليه وسلم حتى بكى كما قدمته. ذكره الحافظ ابن حجر. وعند أحمد من طريق المطلب بن عبد المطلب بن عبد الله عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول ما من نبي يقبض إلا يرى الثواب ثم يخير. ولأحمد أيضا من حديث أبي مويهة قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتيت مفاتيح خزائن الأرض والخلد ثم الجنة فخيرت بين ذلك وبين لقاء ربي فاخترت لقاء ربي والجنة. وعند عبد الرزاق من مرسل طاووس رفعه خيرت بين أن أبقى حتى أرى ما يفتح على أمتي وبين التعجيل فاخترت التعجيل. وفي رواية أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه عند النسائي وصححه ابن حبان فقال اسأل الله الرفيق الأعلى الأسعد مع جبريل وميكائيل وإسرافيل. أسأل الله الرفيق الأعلى الأسعد مع جبريل وميكائيل وإسرافيل. وظاهر أن الرفيق الأعلى المكان الذي تحصل المرافقة فيه مع المذكورين. وقال ابن الأثير في النهاية الرفيق جماعة الأنبياء الذين يسكنون أعلى عليين. وقيل المراد به الله تعالى يقال الله رفيق بعباده من الرفق والرأفة انتهى. وقيل المراد حظيرة القدس. وفي كتاب روضة التعريف بالحب الشريف. نعم هو كتاب الشيخ ابن الخطيب لسان الدين ابن الخطيب. هو يعني كتاب في العشق الإلهي يعني على طريقة يعني الصوفية. نعم مطبوع الكتاب يعني. لما تجلى له الحق ضعفت العلائق بينه وبين المحسوسات والحظوظ الضرورية من أواني معاني الترقيات البشرية فكانت أحواله في زيادة الترقي. ولذلك روي أنه صلى الله عليه وسلم قال كل يوم لا أزداد فيه قربا من الله فلا بورك لي في طلوع شمسه. وكلما فارق مقاما واتصل بما هو أعلى منه لمح الأول بعين النقص وسار على ظهر المحبة. ونعمت المطية لقطع هذه المراحل والمقامات والأحوال. ونعمت المطية لقطع هذه المراحل والمقامات والأحوال والسفر إلى حضرة ذي الجلال والاتصال بالمحبوب الذي كل شيء هالك إلا وجهه. فقال سهيلي الحكمة في اختتام كلامه صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمات كونها تتضمن التوحيد والذكر بالقلب حتى يستفاد منها الرخصة لغير أنه لا يشترط أن يكون الذكر باللسان لأن بعض الناس قد يمنعه من النطق مانع فلا يضره إذا كان قلبه عامرا بالذكر. انتهى ملخصا. قال الحافظ ابن رجب وقد روي ما يدل على أنه قبض ثم رأى مقعده من الجنة ثم ردت إليه نفسه ثم خيرا. في المسند قالت يعني عائشة كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما من نبي إلا تقبض نفسه ثم يرى الثواب ثم ترد إليه فيخير بين أن ترد إليه إلى أن يلحق
وكنت قد حفظت ذلك عنه فإني لمسندته إلى صدري فنظرت إليه حتى مالت عنقه فقلت قضى. قالت فعرفت الذي قال فنظرت إليه حين ارتفع ونظر فقلت إذن والله لا يختارنا. فقال مع الرفيق الأعلى في الجنة مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وفي البخاري من حديث عروة عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صحيح يقول إنه لم يقبض نبي قط حتى يرى مقعده من الجنة ثم يحيى أو يخير. فلما اشتكى وحضره القبض ورأسه على فخذ عائشة أشي عليه فلما أفاق شخص بصره نحو سقف البيت ثم قال اللهم في الرفيق الأعلى. ونبه السهيلي على أنه النكتة في الإتيان بهذه الكلمة بالإفراد الإشارة إلى أن أهل الجنة يدخلونها على قلب رجل واحد. وفي الصحيح ابن حبان عنها قالت أغمي على رسول الله صلى الله عليه وسلم ورأسه في حجري فجعلت أمسحه وأدعو له بالشفاء فلما أفاق قال أسأل الله الرفيق الأعلى مع جبريل وميكائيل وإسرافيل. ولما احتضر صلى الله عليه وسلم اشتد به الأمر قالت عائشة ما رأيت الوجع على أحد أشد منه على النبي صلى الله عليه وسلم. قالت وكان عنده قدح من ماء فيدخل يده في القدح ثم يمسح وجهه بالماء ويقول اللهم أعني على سكرات الموت. وفي رواية فجعل يقول لا إله إلا الله إن للموت لسكرات. قال بعض العلماء فيه أن ذلك من شدة الآلام والأوجاع لرفعة منزله. وقال الشيخ أبو محمد المرجاني تلك السكرات سكرات الطرب. ألا ترى إلى قول بلال حين قال له أهله وهو في السياق وكرباه ففتح عينيه وقال وطرباه غدا ألقى الأحبة محمدا وصحبه. فإذا كان هذا طربه وهو في هذا الحال بلقاء محبوبه وهو النبي صلى الله عليه وسلم وحزبه فما بالك بلقاء النبي صلى الله عليه وسلم لربه تعالى فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. وهذا موضع تقصر العبارة عن وصف بعضه. الله الله الله. وفي حديث مرسل ذكره الحافظ ابن رجب أنه صلى الله عليه وسلم قال اللهم إنك تأخذ الروح من بين العصب والقصب والأنامل فأعني عليه وهونه عليه. وعند الإمام أحمد والترمذي من طريق القاسم عنها قالت ورأيته عنده قدح فيه ماء وهو يموت فيدخل يده في القدح ثم يمسح وجهه بالماء ثم يقول اللهم أعني على سكرات الموت. ولما تغشاه الكرب قالت فاطمة رضي الله عنها وكرب أبتاه فقال لها لا كرب على أبيك بعد اليوم. رواه البخاري. قال الخطابي زعم من لا يعد من أهل العلم أن المراد بقول صلى الله عليه وسلم لا كرب على أبيك بعد اليوم أن كربه كان شفقة على أمته لما علم من وقوع الاختلاف والفتن بعده. وهذا ليس بشيء لأنه كان يلزم أن تنقطع شفقته على أمته بموته والواقع أنها باقية إلى يوم القيامة لأنه مبعوث إلى من جاء بعده وأعمالهم تعرض عليه وإنما الكلام على ظاهره وإن المراد بالكرب ما كان يجد صلى الله عليه وسلم من شدة الموت. وكان صلى الله عليه وسلم فيما يصيب جسده من الآلام كالبشر ليتضاعف له الأجر. انتهى. وروى ابن ماجه أنه صلى الله عليه وسلم قال لفاطمة إنه حضر من أبيك ما الله تعالى بتارك منه أحدا لموافاة يوم القيامة. وفي البخاري من حديث أنس بن مالك أن المسلمين بينما هم في صلاة الفجر من يوم الاثنين وأبو بكر يصلي لهم لم يفجأهم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد كشف ستر حجرة عائشة فنظر إليهم وهم في صفوف الصلاة ثم تبسم يضحك فنكص أبو بكر على عقبيه ليصل الصف وظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد أن يخرج إلى الصلاة. قال أنس وهم المسلمون أن يفتتنوا في صلاتهم فرحا برسول الله صلى الله عليه وسلم فأشار إليهم بيده صلى الله عليه وسلم أن أتموا صلاتكم ثم دخل الحجرة
وأرخى السترا. وفي رواية أبي اليمان عن شعيب عند البخاري في الصلاة فتوفي من يومه. وفي رواية معمر عنده أيضا وكلها من حديث أنس لم يخرج إلينا صلى الله عليه وسلم ثلاثة فأقيمت الصلاة فذهب أبو بكر يتقدم فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم بالحجاب فرفعه فلما وضح لنا وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نظرنا منظرا كان أعجب إلينا من وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين وضح لنا. قال فأومأ رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر أن يتقدم وأرخى الحجاب. الحديث رواه الشيخان. وعنه أن أبا بكر كان يصلي بهم في وجع النبي صلى الله عليه وسلم الذي توفي فيه حتى إذا كان يوم الاثنين وهم صفوف في الصلاة كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم ستر الحجرة فنظرنا إليه وهو قائم كأن وجهه ورقة مصحف ثم تبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا. الحديث رواه مسلم. وقد جزم موسى بن عقبة عن ابن شهاب أنه صلى الله عليه وسلم مات حين زاغت الشمس وكذا لأبي الأسود عن عروة. وعن جعفر بن محمد عن أبيه قال لما بقي من أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 نزل عليه جبريل فقال يا محمد إن الله قد أرسلني إليك إكراما لك وتفضيلا لك وخاصة لك يسألك عما هو أعلم به منك يقول كيف تجدك فقال أجدني يا جبريل مغموما وأجدني يا جبريل مكروبا. ثم أتاه في اليوم الثاني فقال له مثل ذلك ثم جاءه في اليوم الثالث فقال له مثل ذلك ثم استأذن فيه ملك الموت فقال جبريل يا محمد هذا ملك الموت يستأذن عليك ولم يؤذن على نبي قبلك ولم يأذن على نبي قبلك ولا يستأذن على آدمي بعدك. قال أذن له فدخل ملك الموت فوقف بين يديه فقال يا رسول الله إن الله عز وجل أرسلني إليك وأمرني أن أطيعك في كل ما تأمر إن أمرتني أن أقبض روحك قبضتها وإن أمرتني أن أتركها تركتها. فقال جبريل يا محمد إن الله قد اشتاق إلى لقائك. فقال صلى الله عليه وسلم فامض يا ملك الموت لما أمرت به. فقال جبريل يا رسول الله هذا آخر موطئي من الأرض إنما كنت حاجتي من الدنيا. فقبض روحه. فلما توفي صلى الله عليه وسلم وجاءت التعزية سمعوا صوتا من ناحية البيت السلام عليكم أهل البيت ورحمة الله وبركاته كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة إن في الله عزاء من كل مصيبة وخلفا من كل هالك ودركا من كل فائد فبالله فثقوه وإياه فارجوه فإنما المصاب من حرم الثواب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقال علي أتدرون من هذا؟ هو الخضر عليه السلام. رواه البيهقي في دلائل النبوة. وفي تخريج أحاديث الإحياء للحافظ العراقي وذكر التعزية المذكور عن ابن عمر مما ذكره في الإحياء وأن النووي أنكر وجود الحديث المذكور في كتب الحديث وقال إنما ذكره الأصحاب. ثم قال العراقي وقد رواه الحاكم في المستدرك من حديث أنس ولم يصححه ولا يصح. ورواه ابن أبي الدنيا عن أنس أيضا قال لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتمع أصحابه حوله يبكون فدخل عليهم رجل طويل شعر المنكبين في إزار الورداء يتخطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أخذ بعضادتي باب البيت فبكى على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أقبل على أصحابه فقال إن في الله عزاء من كل مصيبة وعوضا من كل فان. الحديث. وفي ثم ذهب الرجل فقال أبو بكر علي بالرجل فنظروا يمينا وشمالا فلم يروا أحدا فقال أبو بكر لعلي هذا الخضر جاء يعزينا. ورواه ابن أبي الدنيا أيضا من حديث علي بن أبي طالب وفي محمد بن جعفر الصادق تكلم فيه وفيه انقطاع بين علي بن الحسين وبين جده علي والمعروف عن علي بن الحسين مرسلا من غير ذكر علي كما رواه الشافعي في الأم وليس فيه ذكر للخضر عليه السلام. قال البيهقي قول إن الله اشتاق إلى لقائك معناه قد أراد لقاءك بأن يردك من دنياك إلى معادك زيادة في قربك وكرامتك. وأخرج الطبراني من حديث ابن عباس قال جاء ملك الموت إلى النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه ورأسه في حجر علي فاستأذن فقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقال له علي ارجع فإنا مشاغيل عنك. فقال صلى الله عليه وسلم هذا ملك الموت ادخل راشدا. فلما دخل قال إن ربك يقرئك السلام فبلغني أن ملك الموت لم يسلم على أحد أهل بيت قبله ولا يسلم بعده.
وقالت عائشة توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي في يومي وبين سحري ونحري، وفي رواية بين حاقنتي وذاقنتي، رواه البخاري. والحاقنة بالمهملة والقاف والنون أسفل من الذقن، والذاقنة طرف الحلقوم، والسحر بفتح السين وسكون الحاء المهملتين والسحر بفتح السين وسكون الحاء المهملة هو الصدر، والنحر بفتح النون وسكون الحاء المهملة. والمراد أنه صلى الله عليه وسلم توفي ورأسه بين عنقها وصدرها، وهذا لا يعارض ما أخرجه الحاكم بن سعد من طرق أنه صلى الله عليه وسلم مات ورأسه في حجر علي، لأن كل طريق منها كما قاله الحافظ ابن حجر لا تخلو من شيء، فلا يلتفت لذلك والله أعلم. قال السهيلي وجدت في بعض كتب الواقدي أن أول كلمة تكلم بها النبي صلى الله عليه وسلم وهو مسترضع عند حليمة الله أكبر، وآخر كلمة تكلم بها الرفيق الأعلى. وروى الحاكم من حديث أنس أن آخر ما تكلم به صلى الله عليه وسلم جلال ربي الرفيع. بس نكتفي يعني بهذا القدر. ندعو الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما قرأنا وبما سمعنا، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.